تسوين؟ اجلف ام عيني بعد خالتك. كان قابل شو اسوي؟ واقفة يم النشمي، يم زين دايموند واقفة، اريد اختار لي طخم الماس. شوف اني وين واقفة، يم شو اسمه، يم دايموند، يم النشمي، دا اختار طخم. هذا شوفه، خل اتاكد منه، جلفه حيل الطخم الالماس. حتى تسوين؟ اجلف ام عيني بعد خالتك. كان قابل شو اسوي؟ واقفة يم النشمي، يم زين دايموند واقفة، اريد اختار لي طخم الماس. شوف اني وين واقفة، يم شو اسمه، يم دايموند، يم النشمي، دا اختار طخم. هذا شوفه، خل اتاكد منه، جلفه حيل الطخم الالماس. حتى تسوين؟ اجلف ام عيني بعد خالتك. كان قابل شو اسوي؟ واقفة يم النشمي، يم زين دايموند واقفة، اريد اختار لي طخم الماس. شوف اني وين واقفة، يم شو اسمه، يم دايموند، يم النشمي، دا اختار طخم. هذا شوفه، خل اتاكد منه، جلفه حيل الطخم الالماس. حتى تسوين؟ اجلف ام عيني بعد خالتك. كان قابل شو اسوي؟ واقفة يم النشمي، يم زين دايموند واقفة، اريد اختار لي طخم الماس. شوف اني وين واقفة، يم شو اسمه، يم دايموند، يم النشمي، دا اختار طخم. هذا شوفه، خل اتاكد منه، جلفه حيل الطخم الالماس. حتى تسوين؟ اجلف ام عيني بعد خالتك. كان قابل شو اسوي؟